شوف شوف فاطس. ايه ايه خلص على كفالتي يلا. تعال وين عليها عم صورها زي الفيديو. هيك كله صورنا طبعا. دي صورها كده. ايه صورنا عنا كل شرموطة. رفيق الصلاة اخته. ابو السوس سمر. نعم. صورني صورة. فيها شرفك. قرب منظرك بدي احط هالعرصة بجهازي. ايه كفي يعني نرضى منك. طلع لي. هذا الكلب من كلاب العرعور هذا نكنا امه. صوروا اياه مشان ولك شو بتصور لنا؟ صورة فيديو. عيونك يا سمر. والله على راسي. فصرنا. سومر هون هون سومر هون هون هالكلب هذا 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 هاللعين هذا كانه عم يفتح عم يفتح عينه. ها يا سيدي تعرف ساعته عايش؟ لا لا فاطس علي انت نفسك فوق. ايه فاطس كلها كلها. لا انا والله اذا بقرف منه. كان مبتسم وقت اللي كنا بنصوره. يرجع الصورة. هون رجال الاسد هون. لولو.